كاين البلوزة قسنطينيه اللي كتكون بلوزة هكذا بالقطيفه، تكون بالمجبود ولا بالتال وبالقبات لتحت. مطروزين هكا. مطروزين، واليدين ديالها من هنا بوحدهم يتصاوبوا بالشبكه ديالهم ولا ب la dentelle. الله يعطيك الصحه. شكرا. الكسوة ماشي كسوة. قفطان، كيقولوا لها الكسوة هذه. بلا كسوه وجديه. وجديه باينه، حيت كتكون هكا مقطعه وفيها الطرسه هي الذهب، هذه د العروسه. اه، داكشي مخدوم باليد. بغيتي تخليها إن شاء الله إلا جاب لبناتك. لي شي ثمن مرحبا. مزيان. واخا لالا، نسمعوا سي عبد الجبار الخبير ديالنا. كسوه وجديه اللي ما كيكونش فيها الكمامه، هادشي اللي كنعرف ياك، وما كيكونش عندها الحزام، ماشي قفطان العادي. فهي كسوه كسوه نقولوا وجديه وما عندهاش الكمام، لان هذه المنطقة هذه كتميز خصوصا منطقة وجده والناظور وفي المنطقة المغرب- الشرقية. في المغرب الشرقي، نعم، في المغرب.